يلا بس نبغى خير. قلت بما ان اختبارات مقبله وزي كذا، واختي عندها اختبارات يا حياتي، هي كنت اوسع صدره برنب صغير. زينهم يا ناس cute، خلها تستانس وهي تختبر تدرس، يلعب بجنبه يصير بجنبه. طعمهم خليني اقول لكم سيدهم صغيرين. ولا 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 هذا فرخ غراب. تعال بدأ يجي زينهم. وشو وشو؟ اليوم سهرتنا انا وهالذيب وهالذيب. هلا هلا ابو نواف، يا هلا. انا ذيب وكل شيء بس فكوا من ذا. ها ما شربت شايك، فشلتينا. انا مي خايف اني يا فشلتينا، ورا شربتي شاي يا الرجال. ها ورات هات هايطين بنيابك لا الفعت. ما عندي نيابك ذول اقلعهن لك. وما هم احركه. يلا مستعدة؟ يلا روح جبية. لا تسحبين علي عضية. يلا جبية جبية شاطرة. زينهم الشاطرين وزينهم الشاطرين. يلا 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 اللي بعده اللي بعده. يلا روح لمه. يلا حيهم يا هلابهم والله. هذا ابو ريالين. شفت ابو ضيف جديد. شرح علي والله العظيم ما ادري شلون جاء. لا مو يعني ما ادري شلون، بس انه جاء. شوف يرقص عند مرته. شوف شوف الحين. زينة قزمان يا ناس. تهاوشوا. فك الهوش انت يا فك الهوش. تعوذ من الشيطان خلاص، تعوذ من الشيطان خلاص، تعوذ من الشيطان انت خلاص خلاص. والشر خلاص. انت لا تحلف عن قرنك انت، وخر خل الناس خلاص. روح لامه روح لامه. بريلين عاد مو بتترك ما اذنت. يلا 1 2 عدل راسك. يلا 3 عطني اياه. يلا الله يستر عليك. ايش عندك؟ ها؟ ايش عندك؟ خل افزع معي افزع معي افزع. بدون رجف بدون رجف. هذا بدون خليه خلاص خلاص ما الله. هذول فراخة هذول زي بمناقع. يلا يلا ورونا سرعتكم. ايوه يلا وانت. ومن صغره يدخل بث مع غراب. يا حليلة ما شاء الله. الحين اعطيك اكل دوك متابعين. حتى ذي ادمنت شاهي. بالعافية الأميرة بالعافية. تو عضتني قال لك قوية. خلاص يكفي شاهي يكفي.